ما يريد جاوب، دا جاوبي، وجهك لزق. الو، حبيبتي، شلونك؟ يا بعد قلبي. لا، بشغل انا. اي، بشغل. شنو؟ ولا كان المطعم مالتي، شنو انت ما تدرين انت؟ اي، سجلوا بابا، سجله باسمي، الله يرحمه. اي والله. شنو؟ انت تدري بيك هسه ما مصدق المطعم باسمي، ادري بيك، ادري بيك. لا، تردين اكد لك وليك؟ هسه دقيقه. ولك جيب لي ماي ولفه فلافل وياك. شق وياك، مو وياك. اي، اقول لك شنو، ايش تردين؟ دقيقة، يمكن واحد ساحل يوقف. يا سعد يا لك انا ساعدتك المطبخ، قبل المطبخ. الو حبيبي، المطعم باسمك؟ لا؟ بس دقيقة. لا لا، مو باسمي، باسم استاذ. المطبخ عدل. الله بلاني بلوى بهذا عباس، والله مشكلة يا عالم. وين القى هذا؟ وين تايه؟ بس ياخذ مني يوميات، ترى ما يصير هذا الحكي. استاذي. دقيقة دقيقه، خلينا ندور على عباس، ما جاي القاه. شو تريد؟ عباس قاعد بالمطبخ جاي ياكل كباب وعايف الشغل، رغم ما انا رحت جبت الصمون وجيت المطعم ما كان بيه صمون ابو القص خطيه، والصاله جهزتها كلها مقبلات وما عندي شيء، رغم ما عباس قاعد بالمطبخ، قاعد استاذي، قاعد بالمطبخ جاي ياكل رقي وياكل حلاوة وهذا. وانا اعطي يوميات انا لعباس بالمطبخ. قلت لي شايك عباس هذا ليش فارغ هذا؟ وين الصخام؟ وين الطام؟ عباس ليش شيء يا ابني يا عالم؟ استاذ، هذا يقول وين اخذ؟ الليمون ما تندلى، صار لك سنتين تشتغل عندي، الليمون هنا. ولك عباس. هاي. هاي انت هنا وانا ادور عليك. موجود هنا والله. صوتي ما سمعه؟ لا، مخليه headphone. خلي headphone. اي والله. تاكل رجل، ايش قاعد تسوي لك؟ مو دكتور قال لي اذا ما اعطاني وصفه. وصفه؟ ايه. واحنا هنا عندنا عيادة هنا، مخلص الرج مالتي وعايف الطلبات وعايف الوادم عباس. مو هو قال لي اشتغل بمطعم على مود تسمن وتضعف. يا هو الدكتور هذا اللي قال لك هذا؟ الدكتور واحد حاط له سماعات. بس هاي والله، بس هاي استاذ. عباس عوفه. لا شادي. الو، هلا حج، شلونك؟ هي هسه الورقة صارت عندي، بس هاي حج يعني ورقة مهمة وهاي بس نسخه الاصلية هسه عندي، بس نسخه واحدة. هي اكيد حجي حطها بعيني. هي هسه راح استنسخها. هي انا فد شوية هسه واجي للبيت، بالمطعم هسه انا اكل لقمة واجي. صار حجي، بعين بعين حجي، يلا في ماله. الله بالخير. الله بالخير حبيبي. قوزي، تشريب لحم دجاج على التمن، تشريب دجاج، تمن ومرق، برياني لحم، بريان دجاج ومشويات، كباب تكه معلاق، كباب دجاج، تكه دجاج، بيتزا، صاج لحم، عربي وايطالي. قص جب. الو، هاي امي، هي الورقة عندي. لا لا، اكيد بعيني، خليها صدق كذب امي. عنبة عنبة، يلا. عباد، جيب عنبة. يلا. هاي العنبه استاذ وين؟ بس من الاخر، تفضل. هذا عفو. لا. شنو؟ هاي سويت. العنبه وقعت على الورقة استاذ، العفو، بس دقيقة انا امسح لك اياها. دقيقه، شوي حمص بطحينه، رمان. هاي جاي تسوي؟ شو القصة استاذ؟ هسه امسح لك اياها، بس شوي حمص بطحينه. وش ما قلبي. ها شوف، هذا وقع، هذا شنو؟ استاذي، عندك اسعاف واحدة بالصاله. هاي رمانه. طيب، برا عجينه، تاج الراس، الله بالخير، وهاي خبزاتكم. بعد محتاجين شيء؟ والله العظيم بس قول. ما محتاج. تاج عجي، هذا كباب مو تنساه. طيب، والله العظيم يخبر، شو بالله؟ طيب، الرمانيه طيبه، ماكو مثلها. شنو يقول؟ حبيب قلبي، هاي البيتزا كانت معده ولا؟ بس ذوقها خبر والله. يا استاذ. حجي، بعد محتاجين شيء؟ لا، ما محتاجين. والله. ما محتاجين. منا ما محتاجين. ما محتاجين، جيب لنا بيبسي. بيبسي؟ بيبسي. انا خادم صغير، باذنجانيه مو تنساها حجي. لا لا. هذا اللبن زين. انا مجالي معود، المرد نطر. يوقف، هسه جاي. تاج الراس حجي، هذا بيبسي بيه غاز اصلي، هو هذا الاصلي. لا يا بس بيبسي كلت، شركت الكباب، كلت حمص بطحينه، وين راح ابو المطعم؟ حجي، شو القصة ما وين راح ابو المطعم؟ صح، سالفتك. يا ولدكم جاهزين؟ مهتمين بالشغل؟ هذا مطعمنا، شلون ضيوف من البصرة وراح يوصلون هسه. اقول لكم عباس وين؟ ها استاذ جيب. عباس شيبتني. عفوا استاذ. مو صوره، قوم. عشبالي جات ابوك ماشي. فرقة ام علي راح تجينا الموسيقية، طبعا الفرقة الموسيقية راح تجي ام هنا. علي جاي وياهم. لا، ام علي مو جاية. ليش؟ ركز بشغلك، ما تجي، مريضه المراة، مريضه، ما راح تجي. ياكلون ما ياكلون، طلباتكم تجهزونها، اللحم، القص، الكباب، المقبلات، اريد شيء نظيف. شنو شو تسوي؟ انت شنو شغلك هنا؟ عصارة. عصارة وانت؟ عصارة، كلهم انت معصاره المطبخ، انت شنو شغلك؟ شبه يمنا وانا شنو شبه؟ لا قصدي شبه طاوله، على طاوله. ما وصيك ظافر، ماشي، اريد الشغل نظيف، ما تفشلون ويا البصره. يلا كل من يشوفك اجوا اجوا، يلا اجوا اجوا يلا اجوا. او للمطعم اخذوني قبل معدتي، المطعم اخذوني قبل معدتي، طب طب. ولا تحاجوني ترى انا حكومه، لا تحاجوني ترى. الله بالخير. الله بالخير يا حيا الله اهل البصره. الله يحفظك. اهلا وسهلا. السماء واهل الطيب. تاج راس انت، تعال جيب لي مقبلات، جيب لي مي عمي، جيب لي مي. عندكم كباب؟ اكو كباب. عندكم تكه؟ اكو تكه. عندكم بيتزا؟ اكو بيتزا. اولاد اذينا، اولاد اذينا، كباب زيت وزايد. اولاد أذينا. ما شاء الله. وهاي مقبلات. الله يحفظك، الله يحفظك. اهلا وسهلا. اقدم شلونك يا غاتي؟ بعد روحي، شلون يعجبكم؟ عاشت يديكم على الاكل. طبعا هذا الله يخليك. والله ما تدفع، شايل من البصره هنا وتدفع. لا ما يصير، ما يصير. اقول هو يبالغ شوي، يبالغ صاحبي. لا لا الله ما اقول لك والله ما تدفع، صدق تحكي انت. عباس لا زايد، الجماعه يردون يرفون. اقول لك بصره، من البصره جاي هنا يدفعون فلوس، شو قصه؟ رحم الله والديك، رحم الله والديك، رحم الله والديك، رحم الله والديك. بعد قلبي الله وياكم، سلموني وياكم على البصره، الجبير، العشار، بعد قلبي الله وياكم، تاج راسي. انا لو لمحته هينونو، عايشها وبيحلو، لازم يخاف من العو. يا ابني لازم تهبني، بلاش تتعبني، اكبر ما فيكم بيعرف عرضي بيفلق ويجري. الساحه دي بتاعتي وانا اللي شاكرها.